هذا الاخوان هو ال power bank باش كنخدم انا. هذا احسن power bank تنفضلو انا. علاش؟ فاش كنبغي تشري شي تليفون او شي طابليت من الجوطيه، فراه كندي معايا هذا. فيه ثلاثة ديال الريوسه، فيه type C وفيه ديال الايفون وفيه الراس الصغير كما كتشوفوا. فاش كنمشي عند السيد دابا اللي كنبغي نشري عنده مثلا طابليت او تليفون، تيقول لي خاصها غير تشارجا او لا خاصها la batterie. كنجرب هذا. كما كتشوفوا، الطابليت هذه راه ما فيهاش la batterie. شتي؟ هذه راه ما فيهاش la batterie، نحيد له. كيما هذه فاش شريتها قال لي راه خاصها la batterie ونسيت ما ديت معايا، فراه نقدر نخدمها بهذا. هو كيولي هذا بحال la batterie ديالو. تيولي هذا بحال la batterie ديالها. شتا هي شعلات. فراه كنصحكم الاخوان بهذا ال power bank. فاش كتبغي تمشي تشري شي تليفون او شي طابليت، كديه معاك، تتسيي تما، كتشوف اشنو خاصها. بحال دابا هادي خاصها l'afficheur، قال لي السيد راه خاصها la batterie وما ديتش معايا انا power bank، نسيتو. وفاش جيت للدار تلاقيت بلي راه ماشي la batterie اللي خاصها، خاصها l'afficheur. فراه كنصحكم الاخوان بهذا، فيه ماركات بزاف، المهم يكون فيها ثلاثة ديال الريوس. فراه تما كتجرب البياسه ديالك، تتقلب واش خاصها la batterie، خاصها l'afficheur، شنو خاصها، وما كتقولبش. والسلام عليكم.